مية صحة وهنا يا رب. هاي الطريقة قلت لكم أول شغلة بتوفر وقت، ثاني شغلة بتطلع أطيب. أنا جربتها مرة، عملتها بالفرن كل شيء ني، يعني الفروج والبطاطا. البطاطا أول شغلة حسيتها انسلقت، يعني ما بعرف كيف صارت طعمتها بصراحة. والفروج حسيته ما بعرف شو، يعني حبيت إنه يكون ينسلق بعدين إنه يتبل أطيب. بس البطاطا ما حبيت أبدا إني أحطها نية هيك وبالفرن، ما بعدين كثير بتاخذ وقت، ما عجبتني أبدا أبدا أبدا. هيك أول شيء ما بيكون ناشف الأكل وطيب. هلا والله عم نتغدى أنا والأولاد، بس ريتشو وبابا متأخرين شكلهم، بعثت لهم ما ردوا. ما حناكل. أنا ما بدي فروج يا أستاذ أيهون. لا بس لا. عشان يصير لك عضلات تاتا. ايه البطاطا ما خلصة. okay وانت كمان عم تغني ست مريم. كلي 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 ماما. انت شو غداك اليوم؟ شو بدك ماما؟ صح. لبن. انت كده معايا ماما. كل. ماما. عم تشرب ما عم تاكل. تاكل عضلاتك انت. رح اسكب لك لبن ماما، بس بدي تاكل صحنك كله ها؟ ماما. ايه مو تضلي على اللبن. ماما. ايوه ايوه ماما. لا انت شربتي لبن حاج. هلا ماما. ايه حاج. صحة. ماما. ماما ردي علي. ايوه ماما. نعم خير. ملا بعيونك. انت مو دخلت لتنام؟ انت مو دخلت؟ هلا ماما. شو انت مو دخلت تنام؟ عم يغمزك. شوف غمزتك. خيو خيو خليلي انا السنونات ما تيبن. حتى بوس لماما. يا عمري. صح كلامك، وين المشكلة لو جبتي حدا يساعدك بالاسبوع؟ ما دخل بيت او فيلا او ولا، خلص الشغل شغل. okay بيكون اكثر اذا كان البيت اكبر. انا اكيد مع هذا الشيء، بس اكيد تنظيف الفيلا مو مثل تنظيف البيت. اذا كان مثلا ثلاث غرف وغرفتين طبعا مو نفس الشيء، لا بس الفكرة كمان التنظيف في تنظيف يعني بده شغل بده تعب شو اسمه. بالعكس صح الشيء اللي عم تعمليه، يعطيكي الف عافية. لازم تفضلي لحالك، تهتمي بأناقتك، ببيتك، بأولادك، بجوزك أو بأي شيء ثاني، تطلعي تنبسطي، مو غلط لا بالعكس. هلا هون عم ضب كل البسكويتات، برتبهم، بحط قدام ايدي شيء والباقي قطعهم. شو عمونا؟ طلعي هدول إذا بدك. مشكلة أنا هلا علي النعس، نعسانة كثير والله. okay بنخلص بسرعة. هو بنخلص هدول وبطلع بفتح لي شوي. عارفة أنا أكثر بحب هاي الترتيب هدول الأشياء والله. شو يا ماما؟ شو يا ماما؟ هاتي يا ماما. هذا حد يا عمي. ما حد. لا هذا مو خد. مو هاد؟ okay. لا عادي ديربي عادي. والله لازمني من هدول. ما شفتوا شو قالت أمينة؟ عملها لازمنا من هدول، قالت لي والله لازم كثير مدى. لا عن جد يترتبوا كل الأغراض. okay شو ضل عندي كمان؟ هاتي مثلا هاي. هاي أنا بحط عصير. عصير؟ طيب okay حطي عصير. هات لشوف أنا شو بدي أحط هون. رح أحط، بتعرفي شو الشيبسات بفكر خليهم بأكياس. ايه شيبسات بالأكياس. ما ايوه. شو ضل عندنا؟ وهيك بدنا هاتيك. طيب okay هاتي. جابوه الأولاد ما دقنا ولا شيء. طالع عندك أمون؟ شوفي هون. عندي شيبسات، شو هديك؟ هاتي هدول. شوفي كمان، هاتي هون عندك. ما في صور. سهل هيك بالعرض. ايوه هيك صار احسن. هاي هون، هاي هدول هيك. شو ضل كمان؟ هاي أمونة كمان حطيت هون العصير. هداك اليوم جابوا ريتشو وبابا، جابوا حدا كما ينظف قدام الباب، نظفوا كل شيء، ما في. بعد يومين رجع نفس هذا المنظر، يعني نظف ما نظف على الفاضي. تذكر لما بابا جاب هذا اللي اشتغل برا؟ والله صار قدام الباب بيشهي. قام ايش صار؟ ما الهوا وهيك. واحد ما قعد. يوم واحد. okay، خلي الصغار هون، الكبار حطيهم هون. في عندي لسه هدول. هيك نكون خلصنا تقريبا كل شي، بس ضل عنا نرتبهم. ما بعرف صح الساعة الزهرية بنجرب. حتى عندي. عكس. هيك عكس بعض. okay. وسعوا ولا ما وسعوا؟ ما في منش انتي. مشان يسعوا كلياتهم، ما نخلي شي برا يعني. هاي كمان زاد عندي هون اثنين، حطيهم عندي. صح. ايه في مكان. دي دي لا بدي احط هاي العصائر صاروا جاهزين. خلينا نرتبهم فوق، ننزل نشوف شغلات. هاتي هون عشان دايما. ايه عصير هون وبسكويتات كمان هون، شيبسات مرفوعة على العالي. عصير من هاتي تحت، بسكوتات فوق. ايه ايه هو هيك، لانه بشكل يومي مو بعطي الاولاد عصير وبسكويت هيك على المدرسة. ايام بس يجوا يعني نعطيهم هيك، بيكونوا مثلا عم يلعبوا هيك وبعطيهم بدورهم شيبسات شغلات، عرفتوا شلون؟ هلا انتبهوا انا شايفين شو عندي كميات وهيك، ما بعطي انه والله للولد انه باليوم انه على طول يلا شيبسات، لا مررهم مشكلهم، عرفتوا كيف؟ بضل عندي البيت ما شاء الله البركة اربع اولاد، قد ما جبت يعني بيروح، بس هاي الكرتونه شد فيها هي فيها يمكن 12 قطعة على 3 ايام خالصة مثلا، عرفتوا شو قصدي؟ فانا بشكلهم بكل شيء، يعني ما ضل مثلا على نوع معين كان شيبس او شوكولا او اي شيء يعني. اما نزل خذي هدول حبيبي، خذي هدول واعطيني هيك شيء شقفة نفتح هون. هدول جبناهم ما جربناهم لسه. okay هلا فوق على العالي رح احط الشيبسات، خليهم بكيس ما بأثر، لانه ما في منظمات. هاتي العصير، حطهم هون، حطهم هون، رتبهم. هاتي حبيبي هاتي، بتحبوا فقرة الترتيب كثير. هاتي هاي، لا اعطيني الكبيرة. لاني حاسة حالي حلو في هنيك. ها okay شوفي كمان اعطيني هاي بقول لك. ايوه شو يا ماما؟ شوفكن شوفكن ايش هو؟ جيب التليفون شو ما قلت هو؟ شوفوا ضل بس هدول عم ترتبهم هلا امينة شيبسات، والباقي رح خليهم هيك بالكيس، حطهم فوق هون على العالي. شفتوا؟ حفرجيكم هون شو رتبت. حطيت هيك العصير هون تحت، عصير كلهم هيك منظمات. هنيك ورا كل شيء هيك جيلاتين، شوفوا هدول كلهم مغلفين قدام ايدي. الولاد كثير بيحبوهم، في قدام ايدي. شيبسات، بسكويتات هون رتبناهم هيك. ورا بوكسات كيك وما كيك يعني. هون اكياس الشيبسات الصغار. طلع عندي بس البوكسين هدول. هاتي، الله حيو، الله حيو أمونة. هدول هاتي هيك. okay، شو ضل كمان؟ okay.